السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غادي نصحوا اليوم في هذا الفيديو التمرين الثاني في لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. صححنا الامتحان الاول، عفوا التمرين الاول اللي مقتطف الامتحان الوطني 2017. دابا في هذا التمرين الثاني غادي نصحوا التمرين ديال الموجات في هذا لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك مقتطف الامتحان الوطني 2020. راه التمرين غيكون كيبان لك دابا. اذا قال لك انتشار الموجات propagation des ondes, recopier le numéro de la question et écrire parmi les affirmations proposées la lettre qui correspond à la réponse juste. الاول كيطلع قال لك كتب صحيح، جاوب الاختيار صحيح. قال لك lors de la propagation d'une onde، باش كتكون الانتشار ديال الموجه غاده، قال لك واش كيكون il y a transport de la matière et il n'y a pas transport d'énergie. انا قلت لك مين تنكونوا فواحد الموجه غاده بحال هكا، كتولي شويه بحال هكا شويه كتولي بحال هكا، لينيرجي هي اللي كتنتقل. الانرجي كانت هنا، هي اللي في وسط الموجه كتبقى غاده، هي غاده كتنتقل. اما لا ماتيغ ما كتنتقلش، فين كتنقل تترجع بحال هكا. هاد الموجه كانت فين تترجع بحال هكا. اذا ما كاينش اذا ما كاينش ترونسبور ديال لا ماتيغ. il y a transport de la matière، قال لك كاين il n'y a pas transport de l'énergie. هذيك قلت لك لا، خاصو يكون الانتقال الطاقه وما كاينش انتقال ديال الماده. B il y a transport d'énergie et il n'y a pas transport de la matière. هذه هي صحيحه B. المباقي راه خاطئ. une onde est dite transversale، تنقولوا l'onde transversale الى A. La perturbation se fait dans la même direction que celle de la propagation. هذه خاطئة. B. Elle se propage dans le vide. لا خاطئة، ما كتنتشرش، خاصها لا ماتيغ باش تنتشر. C. La perturbation se fait pendiculaire à la direction de propagation. هذه هي اللي صحيحة، كتكون عمودية. transversale كتكون عمودية à la direction de propagation. 3 نجيبو شي كتاب اخر. 3 le son est une onde électromagnétique لا. B mécanique transversale لا. C mécanique longitudinale صحيحة. D qui se propage dans le vide لا، ما كتنتشرش في الفراغ، خاصها لا ماتيغ. الموجة الضوئية اللي هي كتنتشر في الفراغ ماشي الصوتية. إذا غادي نديرو سي. 4 lors de la diffraction d'une onde. لا ديفراكسيون كيفاش لا ديفراكسيون؟ يعني واحد الموجة كتكون غادا بحال هكا، كيتلاقاها واحد الحاجز. تخيل معايا شي جزيرة هادي كتولي بحال هكا. اللامدا اللي كاينه من هنا لهنا، اللي كاينه عاوتاني من هنا لهنا، راه هي لامدا اللي كاينه من هنا لهنا. انا كنشرح لك قبل ما نشوفوا السؤال. او في اللي كتكون هنا ابري لا ديفراكسيون هي في، يعني في كاين هنا جوج، حتى هنا راها جوج، هنا لامدا واحد، حتى هنا راها واحد. ا il y a modification de la fréquence لا، ما كاينش التغير ديال لا فريكونس. il y a modification de la longueur d'onde. واش كاين التغير ديال لا longueur d'onde؟ قلت لك بلي انا لامدا هنا هي لامدا هنا لا خطا. سي il y a modification de la célérité، la vitesse هي لا célérité. اذا واش كاين تغير في لا فيتاس؟ لا، كتبقى بحال. D la fréquence, la longueur d'onde et la célérité ne sont pas modifiées، ما كيتغيروش. اذا هذا هو صحيح D. 5 قال لك on considère
المهم قراو داكشي كامل، المهم حنا غادي نركز على كيفاش غادي ندير. قال لك on considère un point M de la surface de l'eau où se propage une onde progressive. Ce point M répond le même mouvement que celui de la source S avec un retard temporel. أنا قرينا كاع طو. La relation entre هذه المهمة. La relation entre l'élongation du point M ceux de la source. Le point M اللي شفتوها راه كتبان لكم يعني كاين هنا بحال هاي كاين بحال هكا ام كاين هنا و اس كاين هنا. هما شنو قال لك هنا ام هذه هي اس. هما قال لك لا غولاسيون اونتر لي لونغاسيون دو بوين ام ها ام رجعت الاس رجعوني الاس. انا قلت لك راه خدمتها في التمرين تاعي. اذا ايكغيد ديال ام حنا بلا ما نشوفوها غنخرجوها عاد نشوفو ايكغيد ديال اس لي لونغاسيون ديال اس تي كتبقى. واش غندير هنا ناقص طو ولا زائد طو غنشوف هنا من ام رجعوني اللور المصدر. اذا غندير ناقص. كون من اس لام من اس ام غندير زائد. اما هنا من ام رجعوني اللور غادي ندير ناقص. ايه اذا لا ريبونس دي هي اللي صحيحه. ثانيا les points S d'un vibreur créent une onde progressive sinusoïdale de fréquence N à la surface libre de l'eau d'une cuve à onde. L'onde ainsi créée se propage sans amortissement ni réflexion avec une célérité V كتساوي 0.25. وشوف انت هذاك الشيء ما فهمتيش ماشي مشكل. كاين بعض الاسئله شكون الخل تيبغيو نفهم شي شويه تقرا داكشي. اذا حنا الهدف ديالنا عطاونا 0.25 هذا المعطى اللي عطاونا غنشوفوا شنو طالبين منا. واحد قال لك قرا نيشان واحد اون اكسبلوطون لا فيغور سي كونتر ديتيرميني لا لونغور دوند لامدا. غنشوف لامدا شحال كتساوي. لامدا الا لاحظتي لامدا عطاك بحال هكا راه كتشوف دابا تيبان اس هنا ام هنا. المهم نزيد واحد الدائره اخرى هنا. قال لك من هنا حتى لهنا كتساوي 1 سنتيمتر. ولكن انا لامدا شنو هي لامدا؟ من هنا لهنا كتسمى لامدا، من هنا لهنا كتسمى لامدا، من هنا لهنا كتسمى لامدا، من هنا لهنا كتسمى لامدا. هما عطاوك جوج 1 سنتيمتر. اذا هذه شحال تكون فيها 0.5 سنتيمتر. هاد واحد نقسم على جوج. اذا انا هاد الجوج اللي قلت لك فيهم 1 سنتيمتر. اذا واحد شحال تكون فيه 0.5 سنتيمتر. اذا 0.5 سنتيمتر. السؤال 3 مهم قرا داكشي. المهم عطاك الدي حتى دغيا باش تبقى تسربي على هادشي. عطاك 5 سنتيمتر. قال لك القاليه لو غوطار طومبوريل. انا كنعرف القاعده كتساوي لنا دي طو كتساوي لنا دي على في. هذه قاعده ديال الدرس الاول. في راني عطاها ليا 0.25. دي راها عطاها ليا 5 سنتيمتر. انا ما بغيتش سنتيمتر نضربها في 10 أس ناقص جوج باش نحولها باش نحولها للمتر. اذا الا حسبتي هذه غتبقى 5 في 10 أس ناقص جوج على 0.25 هي 0.2 سكوند. هذه هي طو. هادو هو التمرين رقم 2. نقدر نزيد واحد التمارين بالعربيه، نقدر نزيد شي جوج اخرين ولا واحد بالعربيه على حساب الوقت، وندوزو ان شاء الله للدرس الثالث نديرو فيه التمارين. ودمتم سالمين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. قبل ما تمشيو ديروا لنا لايك وديروا لنا ابوني باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.